السلام عليكم. معكم عائشة من قناة شيوتي أنا وأمي. نتمنى من الله أنكم تكونوا في أحسن الأحوال. فيديو جديد ووصفة جديدة. اليوم غنشارك معكم هذه الفطيرة العائلية كتجي هشيشة بزاف ورطبة تماما بحال الكيك بمقادير اقتصادية كما ولفتكم دائما، بلا حليب وفقط غير بنصف كأس ديال الزيت نباتية. كتجي لذيذه بزاف. نتمنى من الله انكم تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم، وتخليو لي بطبيعه الحال الراي ديالكم في التعاليق. هانتوما البنات شوفوا كيفاش كتجي هكذا اسفنجيه. كيف ما كنقول دائما، الا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ديالي بطبيعه الحال مرحبا بكم. ما عليكم الا تضغطوا على زر الاشتراك باش دائما يوصلكم الجديد ديالي. نمشي معكم دابا مباشره المقادير والطريقه. على بركة الله ندوز معكم المقادير والطريقة في نفس الوقت. خديت واحد القصرية وضعت فيها 2 كيسان ديال الماء دافئ، معلقة كبيرة ديال الخميرة حبيبات، يمكن لكم تعوضوها معلقة كبيرة ديال الخميرة معجونة، 2 معالق كبار ديال السنيدة. بالنسبة للحلاوة يعني كتبقى على حسب الذوق ديالكم، انا اكتفيت فقط غير ب2 معالق كبار ديال السنيدة. يعني جات الحلاوة ديال الفطيرة هي هذيك. من بعد ما خدمت السنيدة مزيان هي وهذاك الخميرة حبيبات حتى دابوا ليا في الماء، ضفت لهم بياض بيضه والصفار ديالها خليته باش ندهن به الفطيره من بعد ما تخدم ليا. غنضيف كذلك نص كاس ديال الزيت النباتيه وعلبه ديال الياغورت بالنكهه ديال الفاني. غنخلط كلشي وغنضيف كذلك واحد الساشي ديال الفاني. الكاس اللي غتعبروا به السوائل هو اللي غتعبروا به الفرص. بديت هنايا بالكاس الاول ديال الفرص، بطبيعه الحال يكون مغربل. ضفت كذلك واحد القريصه ديال الملح باش تصحح لينا الذوق ديال هاد الفطيره. صافي وغنخدموا يعني هاد العجين فقط غير بالخلاط اليدوي كما لاحظتوا معايا. ضفت كذلك الكاس الثاني وكنبقى نخلط. غنحصلوا في الاخر على واحد القوام غيكون شيئا ما ثقيل على القوام ديال الكيك العادي. بالنسبه للكميه ديال الفرص اللي دخلت معايا هاد الفطيره، 6 ديال الكيسان ديال الفرص. استعملوا نوعيه جيده ديال الفرص، يعني الفرص يكون خاص بالحلويات باش ان شاء الله تحصلوا على نتيجه تكون زوينه، تجيكم هكذا يعني الفطيره اسفنجيه ورطبه من الداخل. صافي غنستمر بحال هكا، كنبقى نضيف الكاس ديال الفرص يعني بشويه بشويه هذاك 6 الكيسان. وضفت كذلك واحد الساشي ديال الخميره من فئه 8 غرام. يعني هاد الفطيره او هاد الخليط ديال هاد الفطيره غنخليوه يعني حتى يخمر لينا ويضاعف الحجم ديالو في المرحله الاولى. عاد غنوضعوه في الاناء اللي غنطيبوا فيه او المول اللي غنطيبوا فيه. صافي غنستمر بحال هكا. انا غنوريكم يعني القوام كيفاش غيكون ديال الفطيره. كما قلت لكم كيكون يعني ثقيل شيئا ما على الخليط ديال الكيك العادي. صافي هانتوما البنات، هانتوما شوفوا القوام ديال الخليط كيفاش خاصو يكون. غنخلي هذاك الخليط ديال الفطيره ديالي يخمر ليا ويضاعف ليا الحجم ديالو كما لاحظتوا. صافي وغناخذ واحد المعلقه ونبدا هكذا نخدم فيه. كنخرج منه البنات هذاك الغاز اللي تكون فيه يعني من بعد ما خليناه خمر لينا. صافي وغناخذ واحد المول، انا دهنته بشويه ديال الزيت ورشيت عليه الفينو اللي هو القمح سبيسيال. الا ما كانش عندكم نتوما البنات يعني دهنوه عادي غير بالزيت والفرص، يعني رشوا عليه عفوا غير الفرص. صافي غنهبط هذاك الخليط وكيكون البنات يعني شويه ثقيل وكيلتصق باليد. كما قلت لكم راه هو يعني كيكون ثقيل على الخليط ديال الكيك العادي. كناخذ هكذا اليد ديالي كندوزها في شويه ديال الماء. صافي وكنسوي هكذا الوجه ديال الفطيره. من الافضل البنات يعني دوزوا يديكم غير في الماء، ما تدوزوهاش في الزيت. الا دوزتوها في الزيت ملي غتبغيو دهنوا يعني الفطيره ما يلصقش لكم فيها صفار البيض، يعني ما يجيش الوجه ديالها زوين. صافي كنقادو بحال هكا، غنقادو عاوتاني حتى بالمعلقه. ومن بعد نغطي عاوتاني هاد الفطيره بواحد السربيته ونخليها تخمر ليا المره الثانيه. راه دغيا غتخمر البنات في هاد المرحله، حيت في المرحله الاولى خليناها خمرات لينا مزيان وتضاعف الحجم ديالها.
صافي هانتوما البنات، هنا الفطيره من بعد ما خمرات لينا المره الثانيه، خديت هذاك الصفار ديال البيض، خلطته مع شويه ديال الحليب وشويه ديال الخل، ودزت هكذا كندهن في هذاك الوجه ديال الفطيره ديالي. هاد الاثناء الفران راه سخون، يعني من غنبغي ندخل ليه المول غنقصو ونخليه على نار تكون متوسطه. وبطبيعه الحال النار كتكون يعني غير من الاسفل. ملي كتطلع لينا هاد الفطيره وكيبان لينا انها بدا فيها التحمار من الجوانب، يعني طابت لينا، ديك الساعه عاد كنشعلوا عليها النار من الاعلى. وبالنسبه للتزيين راه كيبقى اختياري، كما كنقول دائما زينوا بداك الشيء اللي موجود عندكم في البيت ديالكم. هنا غناخذ انايا شويه ديال الفواكه المعسله. بالنسبه لهاد الفواكه المعسله عفوا الفواكه المعسله راه كناخذها انا عبار. هاد البواطه فيها غير 5 دراهم يعني، وكنستعملها عده مرات. يحسن من هذيك البواطه اللي كناخذوها هكذا من عند المتاجر، يعني من عند الحوانت هكذا ديال العبار، كتكون اقتصاديه. صافي غنرش هكذا الفواكه المعسله، غنرش كذلك حبوب ديال الشوكولات. كما قلت لكم التزيين راه كيبقى اختياري. ندخل الفطيره طيب ليا ان شاء الله، ونتلاقى معكم في الشكل النهائي باش نوريكم يعني كيفاش كتجي هكذا خفيفه واسفنجيه من الداخل. هنا الفطيره من بعد ما طابت ليا، شوفوا القوام ديالها كيفاش كيكون هكذا اسفنجي رطبه. ملي كنضغط عليها هكذا بالاصبع يعني رطبه بزاف. غناخذ هنايا شويه ديال الكوفيتير، غندهن به الوجه ديال الفطيره ديالي باش يزيد يطري لها ليا. وغنرش كذلك هنا رقائق ديال الكاوكاو محمرين. وكتكون هذه هي النتيجه. انا غنقسمها معكم، شوفوا كيفاش كتجي يعني فطيره عائليه. نتمنى من الله انكم تجربوها وتنال الاعجاب ديالكم، وتخليو لي بطبيعه الحال الراي ديالكم في التعاليق. هانتوما شوفوا البنات كيفاش كتجي. انا غنهز لكم واحد الطريف، كتجي هكذا اسفنجيه رطبه وهشيشه بزاف. شوفوا البنات كيفاش القوام ديالها. كيف ما كنقول دائما، الا كنتوا اول مره كتزوروا القناه ديالي بطبيعه الحال مرحبا بكم. ما عليكم الا تضغطوا على زر الاشتراك باش دائما يوصلكم الجديد ديالي. استودعكم واترككم في امان الله، الى الملتقى ان شاء الله.